يو شباب، البودوغاست نزل واخيرا، صاير له اكثر من اسبوعين ما نازل، واخيرا بعد مرور وقت جدا طويل واخيرا نزل. لكن البودوغاست هذا حاليا ما له اي نفع، فقط انه راح نعرف مشاهد الابطال او سكناتهم. لكن حرفيا البودوغاست بالمستوى الاخير حرفيا اعطانا جميع التفاصيل على السيزون القادم. لكن قبل ما نبدا بدايه الفيديو حابب ابشركم انه فتحنا متجر براول سي، وهذا المتجر يحتوي على كل الاشياء اللي يحتاجها صانع المحتوى او لاعب جديد على لعبه براول ستارز او اي لاعب او اي شيء. كذلك المتجر يحتوي على اشياء كثيره، واهمها هي رفع الرانكات من رانك 25 الى رانك 35. لكن ما راح ناخذ حسابك، راح ندخلك مع تيم وترفع البطل الى الرانك اللي تريده. رابط المتجر موجود باول تعليق، وبس خليكم ويا الفيديو. المشكلة هاي تحالفات ما راح نخلص من عندها، فإذا حاب تتحالف وياي أنا ما أتحالف بس ويا متابعيني، حط هذا الإيموجي وراح أعرفك أنت واحد من متابعيني. السؤال الأول، هل الشخصيات القديمة سوف تحصل على تعديل في شكل الضربة الخاصة بالبطل؟ رد الشركة بكل اختصار إنه لا، ولكن هناك تفاصيل صغيرة ستتغير. مثل بارلي يمكن راح يتغير شكله أو حيتغير تأثير الضربة، راح تظهر نيران بعد ما يرمي الضربة الخاصة بالبطل يعني. والشيء الغريب أي تفاصيل تتغير البطل راح يلعبون به هواي لاعبين. حرفيا اذا شافوا تفاصيل جديده ببطل معين راح يلعبون بهذا البطل بشكل استمراري بسبب التفاصيل الجديده. حرفيا بارلي يحتاج شويه تعديلات من ناحيه الشكل ومن ناحيه تاثير الضربه، بسبب انه ما لها تاثيرات من هاي التاثيرات العاليه. السؤال الثاني، هل لديكم بعض التلميحات على رسم العمر للابطال في اللعبه؟ رد الشركه انه اجل لدينا، لكن بطريقه مختلفه على الصغير والشاب مثل جاس وايضا ساندي، وكذلك اشياء مختلفه ما راح يحطون عمر او شيء من خلال شكل البطل تعرف انه هذا كبير او لا. اللي فهمته بكل اختصار انه راح يكون شغلتين، يعني الشغله الاولى انه راح يحطون ملصقات ومكتوب عليها كبير، او راح يحطون كلام بالخاص على البطل انه حيقولون انه هذا بطل كبير. تدخل على مواصفات اللاعب او مواصفات البطل راح يقول لك انه هذا البطل كبير او صغير او مراهق. هو من شكل البطل واضح، لكن بعض الابطال ما لهم عمر مختلف. مثلا عندك جني عمره لا نهائي حرفيا بسبب الفانوس، لكن الفانوس اذا يختفي يوم واحد يموت يمكن. وكذلك البطل قاس حرفيا يعني هو بطل عباره عن شبح، اذا مات يثبت عمره حرفيا، يعني اذا مات حيبقى نفس العمر ما راح يزيد، لهذا يمكن عمره راح يظل ثابت لحد نهايه براول ستارز. باقي الابطال مثل فرانك وذول وضعهم غريب، الظاهر انه راح يكتبون عليهم ميتين. السؤال الثالث، هل تاخذون افكار من المجتمع الالعاب؟ نعم، لكن كل يوم ننتظر اقتراحاتكم مثل فكره زيوس بروك وناني ومن هاي الاشكال. وانا حرفيا اقترحت للشركه اكثر من 7 اقتراحات، وجميع الاقتراحات صارت بالفعل ومنها انت قاعد تلعب بها. واذا حابب انه اسوي لك فيديو على الاقتراحات اللي سويتها للشركه فما عندي اي مشكله، لان الاقتراحات حرفيا لازم اتكلم عليها. لكن الاقتراحات عباره عن اشياء راح تفيد براول ستارز بشكل جدا كبير. لكن سكنات لا، ما اقترحت لهم انه على سكنات، بس يمكن افكر اذا ما عجبتهم الافكار الزايده، مثلا انه رسلت لهم اكثر من 10 اقتراحات تاخذوا منهن 7 باقي بس 2. هل انتهت افكاركم باللعبه مثل سكنات او الابطال؟ لكن جواب داني بكل اختصار لا، بالعكس عندنا هواي افكار نريد نسويها بالمستقبل، ومن الافكار شويه يعني شويه من افكار براول ستارز وافكار من عندي شويه، فهيك راح يصير اللعبه افضل. وكذلك اذا ضفنا بعض الافكار المقترحه من عندكم راح تصير اللعبه افضل وافضل. فشو راح اسوي لكم؟ ان شاء الله راح انزل منتدى على القناه راح يخص هذا الشيء باقرب وقت. السؤال الخامس، هل سنان القطه كيتي تنزل باللعبه؟ القطه كيتي هي عباره عن بطل. رد الشركه كانت موجوده في اللعبه وملفات اللعبه، ولديها ايضا سكنات وتعبيرات، وكان يريد اللاعبين البطله ان تكون مجانيه في المتجر، ولكن بسبب اللاعبين عرفوا ان البطله كذلك يعني عرفوا ان البطله هي قطه ومنها الحبشكلات فحذفوا هاي البطله. لكن السؤال هنا، اذا كانت البطله كيتي مجانيه بعد ما بدلوا كيتي بروفيس، مو كان المفروض انه روفيس ايضا يكون مجاني؟ لكن بعد ما كانت كيتي هي المجانيه، مين كان هو بطل السيزون؟ هل هو كان سويت؟ لكن هذا الكلام يعتبر وجهه نظر، فهذا السر من اسرار براول ستارز راح نكشف عليه. المهم السؤال السادس، هل تفكرون بتغيير تاثيرات الفوز والخساره للابطال؟ جواب الشركه بكل اختصار نعم، لكن بعض الشخصيات مثل سبايك لكن ليس قريبا، يعني يمكن احتمال بهذا السيزون او السيزون القبله. عارفين البطل سبايك له دمج قوي وله ميزات مختلفه، لكن الشيء الغريب اكثر انه تاثير الانتصار والخساره جدا ما عنده طبيعي، تحس انه فقط
هنالك بعض الابطال كذلك راح ياخذون تاثيرات ليس فقط سبايك، منهم شيلي ومنهم كولت ومنهم نيتا، بسبب انه التاثيرات الخاصه يعني بالانتصار والخساره عاديه نفس سبايك. خلصنا من جميع التاثيرات وننتقل لاكثر شيء مهم موجود بهذا الفيديو. السؤال السابع والاخير، تلميحات عن التحديث القادم. جواب الشركه، البطل الاول سيكون من ثلاثيه فيها بطلين وسيكون العضو الثالث. هذول جميع التشكيلات الغير مكتمله، راح نحذف 3 تشكيلات، هم تشكيله باز ومنهم تشكيله اعماق البحار ومنهم ايضا تشكيلات الكاندي. حاليا باقي فقط 3 ثلاثيات، هم ثلاثيه بيل وثلاثيه لولا وثلاثيه اش. ابدا من ثلاثيه لولا، البطل راح يكون عباره عن ممثل، كذلك راح يكون ممثل مثل ممثلين مثل جريف ومثل لولا، يعني نفسهم راح يكون ممثل. يوجد بطل دراما ويوجد بطل كلاسيكي، وكذلك من الاحتمال جدا عالي انه راح يكون بطل مضحك، يعني راح يكون مهرج. وكذلك يوجد اكثر من فيلم، منهم افلام دراما ومنهم افلام اكشن ومنهم افلام كلاسيكيه ومنهم ايضا افلام كوميديه، فاكيد البطل راح يكون ممثل كوميدي اذا وقع هاي التشكيله على تشكيله لولا. المهم الثلاثيه سام راح تكون عباره عن البطل الثالث راح يكون عباره عن مجرم. يوجد اكثر من مجرم بنفس التشكيلات او من جميع الافلام، مثلا اي فيلم تشوفه على المجرمين راح تشوفهم اكثر من شخص، مو 3 اشخاص او 2. ميزات البطل كذلك راح تكون، ميزه البطل بكل اختصار هو الذكي بينهم، او راح يكون العقل المدبر، او راح يكون الغبي. اما الثلاثيه الاخيره هي ثلاثيه اش، بكل اختصار انه البطل راح يكون الجزار. في القلعه عندما يتم قتل اي شخص او يتم الحكم عليه راح يكون في جزار، فهذا الجزار احتمال راح يكون بالثلاثيه الاخيره. لكن ميزات البطل مو نفس الميزات الموجوده بالافلام او نفس موجوده في كلاش رويال. والمفاجاه اكثر انه يوجد بطلين مو بطل واحد، فالبطل الثاني راح يكون من ثلاثيه كاندي او راح يكون من ثلاثيه لولا او راح يكون من ثلاثيه سام، لكن البطل اللي احتمال اكثر انه راح يكون من ثلاثيه كاندي. البطل اللي بكل اختصار انه راح يكون رجل حلوى او راح يكون رجل الشوكولاته. وكذلك ما ننسى اخر سؤال، انه ستو راح يحصل على السكين. اذا نسمع موسيقى راندومز الجيدون راح نشوف انه ستو عنده سكين وكذلك باز وايضا ابطال اخرين. لكن السؤال هنا، لماذا فقط تتكلموا على ستو فقط على السكنات؟ هناك ابطال اخرين ماخذوا سكنات من فتره معينه. الجواب بكل اختصار بسبب انه الشركه قاعده تلمح لجميع سكنات الراندومز الجيدون. الجواب هو بكل اختصار انه هو من احد الثلاثيات المحبوبه في ثلاثيات الراندومز الجيدون، واذا تركزون بالصوره المصغره الخاصه بالراندومز الجيدون راح تشوفون هو موجود في النص. وكذلك هو اكثر سكن محبوب من بين سكنات الراندومز الجيدون بسبب شكل المظهر وكذلك من احتمال تاثيرات الضربه. راح يكون سعر السكن اكثر من 199 جوهره او راح يكون فقط ب 150 جوهره. وبس وصلنا لنهايه هذا الفيديو، لا تخلينا لايك اشتراك مع زر الجرس عم مستمر بالقناه، وباقي الاسئله ما ذكرتهن ما لهن اي فائده، حرفيا فقط على بعض الابطال اللي حصلوا على مظاهر وعلى تشكيلات من هذا الكلام التافه. وبس حطوا لنا لايك ومع السلامه.